السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وسيدنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما علمت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الردى والغضب، ونسألك القصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك غرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هدى مهتدين، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباركس كبرات سمعتي كابتياني بقدامي لحلفة بارت 6 لو محلتي بارت 7 حيزة قريبا له أبزيا مسلسل نقبرا دلنا إن شاء الله. لو محلتي خنقص علينا مالتيو أبتيا لحلفة حلقنا بزعبا متاي تزاريبنا نيرنا بزعبا حدي ودي تبعتاي كمرعاو إلو مزحسب من يا إتيا قوال أنستيتي مسؤو أبزا الدنيا زي عتريفان دلو عمرو نخحلفا دمنا من كنت خون كما يجيرو خرخبا خمدخل وعسرت نجارات اللوا أبزيئة نزيئة consideration جيرو نزن عسرت نقطات زيئة أبتي choice ناتو أبتي مرجع ناتو انتا عينت نجارات كتغالل كم دلوا قليت نانيرنا خبعة حمشته تزاربنا ودينا نيرنا حجر ماني تنتريفن دلوا حمشته إن شاء الله بقدرة الله كان ملان كان فتن إينا مرجعان يقالن ستيتي يعني ودة تبعتين يقالن ستيتي خمرزون كله سكع كندي مهم خانو يعني كلنا تتفقنا يكونن بتعمي أقداسي زخانة قرار توصدلو ساعتيو وبزق زيزي كم زحجي زبالكو عسرتي نقرات هالوا زن عسرت نقرات زيادة يعني بقدر الإمكان قتملأن كتفتن على اختم على كتفتن على لكن not necessarily يعني 100% كركبي زينا عسرت زيادة سي 100% خرخبنا على نيلكها كتفتن يبلكان 70-75% خبزين عسرت نقرات نحرات غاليلك أبخير الله مالتيو. just for reminder يعني تنحمشته last week تقبرناين مالتيو last time تقبرناين السندماني قد حسبن كلها قالن ستيت خمرز كلها مجمريات قالن ستيتي اسلاميت تكون كم دلوالنا تخليت دماني اصلاح دلوا قالن ستيت تكون اللوا تسال سيت دماني وعي بهال نقرالو تحمشيتي رابعيت دماني حياء كله علوه تحمشيتي دماني طاعة نايسب آيا دلوا قالن استيتي وتكون علوه إلنا زين حمشتنيرا مالتيو عجي أبتشاد شيت خناتو تشاد شيت دماني جمال يعني قالن استيتي تصبت تكون علوه أنت دخت حري تقينك تشاد شيتي شرط دلا تشاد شيت نجار كتمال عادلك تي قالن استيتي تي ملك عنيا ختكون كم دلوا يبل شيخنا لكن أبزياء نتبزياء الشيخ زي سلسته
ኮንዲሽን ኣቐሚጡ ማለት እዩ ይብል እዚ ቅድሚ ብዘን ሰለስተ እዚኣተን ምእታውና ይብል الجمال أمر نسبي يبل مالتيو مينس معناه يعني حدا سب صبوق كوينو ترأيو نتا حدا سب حما كوينو خرأيو يخيليو معيار ناي جمال معيار ناي صباقي يلن يبل يعني خمي جيركا ميجر تقبرون حدا سب measurement ناي صباقي يلن يبل مالتيو يعني مثلا حنتي قالن استيتي قيح كوينا ويكا صعدا كوينا صبغتيا وي اتيا حنتي جوغرا خمزي يلوش دخانه جوغرا شقرا كوينا دما صبغتيا ويكا حنتي عينا قطليا سلازخونه ويكاني بلو سلازخونه صبغتيا وي براون وي إلكا ختفلالسي أيتخلني خاتي متصبق أبو أيكونن دولو يبل مالتيو يعني نقولات ناسي أتي متصبق تبل زرباسي نقولات ناس بالتفلالي ملكة كن رئان خيلينا نعي تصبق خين ترعيني نعخا تصبق أي كونن نتي أحن تحفتي تصبق خين ترعيان تحد حوي صبو كوينو أي الرأيون يبل مالتي حجب زي حنتي important زخانت نقطة على صار ما يبل أديتات ندكن وين ودا حنتي أدي كتحط يلو إلى خد كيت كلا مو نحنتي قال نستيتي رئات صبغتي إلى اختزاربون كلا بدحريقو أتي ودي خمر عودة دلي خيدو نزا قال زي مزرئة صبغتي خوينا أي رخبان كمتي أديو دوسفتا وصفة أي رخبان مالتي نعو زيا قالن استيت زيا أبلبو أي عتوتن على حيبلتن سلازي أبزق زي صبغي يبلان إلو كرأيو يخيليو سلازي يبل زي شخزي عديتهات كل زي أبزي جيجازي سلا دوتكا كل جزية طبعا كتتحقق لو أنا تودع أبتي سيرش مقبار أبتي كل نجارات لكن أتي مرجع بناي ملك من قد يخون كل أبتي ناي ملك من قد مثبت حقن نتي ودع كتفرلو على أنا عايدة سيلات النعمو نعسخ أدس كتب لك على كتب يبلعن أتي قندي نجار زي ود تبعتاي زي عند حرينا زقال نستيت زي أمس رأيا راح تسمعوا comfortable كوينو خلاص زي سبزي فتيو على مالتيو زي سبزي عنعو ملك عنياء صبغتيا كم دلاتو يقبل على مالتيو أما بزي زي عند حر صبغ داي تسمعوا زي سبزي أبتنقرتي كأتو يبلون كقدفو على حجم بعري كابز قصيلة أبتن سلسته كونديشن شروطات زي سبيت زيا صبت تكون على ذبل سلسته شروطات أبان كبت زكاتي مالتيو زي قالن ستيت زيا صبت تكون على نمن نجزاء نسبعيا أبجزاء يعني تتصبق ناتاسي أبجزاء طريقة كرفور لو وصيا نبشار كتوسلي بلان ناب ديت فلتم سبعت صبغت قينا كيد يبلان تايداني ناب جزاءن نفسب أيان كون كم دلو يبل شخنا عجبا من النساء أو فتيات يتزين ويتطيبن إذا خرجن من بيوتهن حتى إذا عدن لبيوتهن إذا جلسنا رأي أزواجهن منهن كل قبيح يبل مالتيو أبزي عجبني بلالو دك نستيو دك ناشتو شباب قالن دك نستيو تزينن وتاشم جيرن وجنا جيرن كاب جزأن كوتا انكلوا دحريو مستملة ساب جزأن جن أنا صبوتن كوف مسبلا اتيوم أصبوتن بجكا قبيح دخنا نجار حما دخنا نجار كابعتن
ይርእዩ ይብል ኣሎ። ፈይብል ጽቡቕቲ ሰበይቲ ንገዛኣን ንሰብኣያን ጥራያ ክትጽብቕ ዘለዋ ይብል። ሕጂ እዚኣ ሓንቲ ንእሽተለይ እንተኣሽሙ መንሽን ይገብር ማለት እዩ። ሓደ ሰብኣይ ነይሩ ይብል። እዚ ሰብኣይ እዚ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ተን ሙምክን ከማን ይብል ኣብ ዓለም ዝበለፃ ደቂ ኣንስትዮ ዝፀበቓ ደቂ ኣንስትዮ የምፅእሉ ካብኣተን ሓርዩ ሓንቲ ንኽምርዐው ስለዚ ንኩለን ይጥምተን ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ኣርሕቕ ኣቢሉ ይጥምት ንዓተን ምስ ጠመተ ኣርሕቕ ኣቢሉ ከዓ ይጥምት። ኣብቲ ሓደ ጎቦ ላዕሊ ተሰቒላ ዝነበረት ጓል ኣንስተይቲ ርሕቕ ኢላ ዝነበረት ካብ ዓይኒ ሰብ ንዓኣ ይጥምት። ስለዚ ይብሎም ኣነ ካብዚአን ኣይደሊነ ነዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ እየ ዝደሊ ይብል ርሕቕቲ ዝነበረት ጓል ኣንስተይቲ። ሽዑ ይብልዎ ንምንታይ እዚኣተን ቀሪብናልካን ከለናስ ንምንታይ ካብኣተን ደይትመርፅ ነዚኣ ትመርፅ ምስ በልዎ እሱ ከዓ እንታይ ይብሎም እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ሳዕበት ኢልመናል ያዕኒ ዝኾነ ይኹን ሰብሲ ብቐሊሉ ክረኽባ ኣይክእልን እዩ። ኣማ እዚኣተን ግን ሕሱራት እየን ብቐሊሉ ዝርከባ ሰባት ስለ ዝኾና ኣብዚ ግዜ እዚ ሓንቲ ካብዚኣተን ምስ መረፅኩ ኣነ ዝኾነ ይኹን ሰብ ካልእ ሰብ ሼር ክገብር ምሳይ ኣይደሊን እየ። ኣማ እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ግን ሳዕበት ኢልመናል ብቐሊላ ክትርከብ ስለ ደይትኽእል ነዚኣ እየ ድደሊ ኢሉሲ ነታ ርሕቕቲ ዝነበረት ወሃርቱጌት ኣብ ላዕሊ ኸይዱ ንኽረኽባ ንክወስዳ ይመርፅ ኢሉ። ኣብታ ካልአይቲ ሸርጢ ምስኣተና ድማኒ እንታይ ይብል ማለት እዩ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ድማ ኣንላ ተኩነ መፍቱነተን ብጀማሊሃ ይብል ማለት እዩ። እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣሲ ኩሉ ግዜ ብዘረባኣሲ ብናይ መልክዕ ናታ ዘይኮነት ክትከውን ኣለዋ ይብል። እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ከምኡ እንተደኣ ኮይና መቕሩራ እያ ማለት እዩ። ብነፍሳ ያዕኒ ኦቨር ሊሚት ዝኾነ ኮንፊደንስ ብታሽሙ ኣለዋ ማለት እዩ ብመልክዓ ማለት እዩ። ወኩሉ ግዜ ያዕኒ ብነፍሳ ክትዛረብ ኣነ ከምዚ እየ ኢላ መቕሩራ ዘይኮነት ጓል ኣንስተይቲ ክትከውን ኣለዋ ይብል። ወኩሉ ግዜ ነፍሳ ላዕሊ ጌራ ስለ ትሪኣ ድማኒ ኩሉ ሽወያ እንታይ ትብለካ ማለት እዩ ኣነ እኳ ብዙሓት ደቂ ተባዕትዮ ይደልዩኒ ነይሮም ኣነ እኳ 100 ዝኾኑ ደቂ ተባዕትዮ ተሰሪዖም ንዓይ ይደልዩኒ ነይሮም ኢላ 10 ግዜ ክትዛረበካ ትፍትን። እንታይ ደኣ ዓድለይ ኮይኑ ናባኻ ወዲቐ ዕድለይ ኮይኑ ንዓኻ መሪፀ ኢላ 10 ግዜ ትዛረበካ ካብዚኣተን ክትከውን የብላን። እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ንስኻ ትመርፃ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ሲምፕል ሙተዋዲዓ ዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ብቐሊሉ ክትነብር ትኽእል ጓል ኣንስተይቲ ክትከውን ኣለዋ። ኣንቲ ጓል ኣንስተይቲ ንስኽ ድማኒ እዚ መልክዕ እዚ ብኢትኪ ብመንፈዓትኪ ደምፃክዮ መልክዕ ኣይኮነን እንታይ ደኣ ረቢ ዝሃበኪ ስለ ዝኾነ ነዚ ነገር እዚ ተረዲእኪ ንረቢ ልዓለሚን አልሓምዱሊላህ እንዳበልኪ ክትቅበልዮ ይደለኪ። እዚ ኒዕማ እዚ ረቢ ሂብኩ ደሎ ንድኾነ ይኹን ጓል ኣንስተይቲ ኣይሃበን ይብል። ስለዚ ሓንቲ ኤግዛምፕል ብድሕሪኣ የምፅእ ማለት እዩ ይብል። ሓደ ዕውር ሰብኣይ ነይሩ ይብል ተመርዒዩ እዚኣ ሰበይቲ እዚኣ ምስኡ ትነብር ነይራ። ሕጂ እቲ ዕውር ስለ ዝነበረ ኣብዚ ግዜ እዚ ኣድቫንቴጅ ናይቲ ምዕዋር ክትወስድ እዚኣ ሰበይቲ እዚኣ ብዙሕ ትፅዕር ነይራ። ኩሉ ግዜ ትብሎ ትሪአኒ ነርካ እንተትኸውን ዓይንኻ ትርኢ ነርካ እንተትኸውን ኣየ እቲ ዓይነይ ምፅባቕ ውባ ኣየ እቲ መልክዐይ ይባ ኣየ እቲ ምዕጉርተይ ይባ እንዳበለት ከምዚ እንዳበለት ሙኽ ኣቢላቶ ነሰብኣይ ማለት እዩ። ሕጂ ሓደ መዓልቲ ሓሪቑ ግደፍናስከ ኢልዋ ግደፍናስከ እንተ ደኣ እዚ መልክዕናት ክሲ ከምዚ ትብልዮ ዘለኺ እንተ ደኣ ኮይኑ ነይሩሲ እቶም ጥዑያት ዓይኖም ድሪኡሲ ንዓይ ንሓደ ዕውር ኣይምገደፉኹን ነይሮም መወሰድኹ ነይሮም ኢሉ ይምልሰላ። ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ
إذا سبزيا أي رئيني إلى أن داخل متزارب نيرة لكن مسخاني تصبو مسخ رخيب الله لمن تايداتهم طعيات صبقت نير كتتخوان استم طعيات هم قدفو خنيرهم قدنا حد عور كما يقدفوهم قدر لو إلو ملسي يهبا هايبل سالسيت شرط دماني أن يكون جمالها محيطا بدينها يعني أن يكون الدين هو الذي يحمي هذا الجمال يعني إذا سبيت زياء دحري تصبق خينا أمو أبتي وشت الدين تدعى دياتو خينو زي تصبق زي تدين أكابيبو انتزيلو الحنتي خسارة في خسارة أيو مالتيو لأنه جمالا بغير دين هو الطامة الكبرى بالمالتيو زي شيخ نازي زي عينة زي متصباقي دلوا قال نستيتي وفي كان كلها خطقت لك يا يبل جمال بغير دين بغير سلاح بغير خوف من الله كابك زخاوتيك تخرج من بيتك وأنت لست مطمئنا يعني زي جمال زي قديفك زي عينة زي سبيتي أبقى زي قديفك دين داي بالله سبيتي بجكا صباقناتا قديفك وتصون كلها كل جزء كابك زي خانس رح كاخت كيد كماني مطمئن خينك حيث خيدن أب كل مينت كل جزء إذا فرحزي سلادلك حنقولك أبتي تكبر دلك سرح كونسنتريت كتكبر أي تخيلن خا وتزخفئ نجر نحدي ود تبعتاي دماني كل جزء هبدو قبرو نجر يعني شك حدر كله بأهل بيتناتو بتاقو على نستيتتي أبقزو قد فوار له ومرتاح كينو كي وص جزا دقا خيدو سروحو قبر كيكل أبزي كل جزء إزي اتزخفئ نجر وسواس لحدرو نجر عبي تعشمو ترطاري دحدرالو نجر سلازخاني أبزي كزيزي نعوو صبو أيقونن كمز عينة زي قوالا نستيتي حيزو نخمرعاو يعني إتو نورمال لايف ناتو سي طبيعي قصل أيكالن مالتي إن شاء الله هلوائيو كل جزء فدين عند حرناتي جمالتي خبيبو على تقينو تحافظو خنبر يخلي جمالتي وزي زبالت أنا قريبا أما جمال بزيدين بزيدين يعني فإذا غاب الدين عن الجمال فهذه قارعة نتود تبعتي كم مدفعتي جيريو دوستو مالتي أبز جزيزي بزح رحا يبلون إذا سبزي تمرعيو أبكن رحا دركب بشعلان concentration كي رخبي أبسروحو أبدو خنيخون حياتو كحلفو يو مالتي سلازي اتي دين تدعى اتي جمالتي بدين تدعى تخبيبو دبلت يبل مالتي زي أسالسيتي شرط نيرا حج دماني أبتا شاوعيتي كنعتينا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمليسكم سلازي تحلفت تلقى شيتي تطويلنا مالتي حج شاوعيتي دما شيخ نتايبل ابحث في زوجتك عن الحسب يبل مالتي ولا نستيت خدمر عاول تحسب كل خدماني حسب والنسب بهالنجر له أبز زيزي نعو خماني وتاخدوا لك مالتي حسب ونسب دماني مالتي بال شرف الآباء والأجداد بل يعني إذا سبزياء أبوتاتها وأب حقوتاتها تيوم فاميلي تيوم انت عينت فاميلي يوم أسرة متماسكة اليوم مترابطة اليوم ولا فحفح دبل اليوم dysfunctional family blues يوم عد ترقبوا كم أتم ديم ولا كلهم يوم أسرات يوم بحادة قينهم صرحوا يعني معروفين بالصلاح نايتي فاميلتي
ومعروفين أبتيناتهم سوسايتي እንታይ ዓይነት ቦታ ኣለዎም እቲ ሽሞም እንታይ እዩ እዚታት ኩሉ ርኢኻ ክትኣትዎ ኣለካ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ያኒ ቆልዑት ወሊዶም እዚኦም ፋሚሊ እዚኣቶም ቆልዑት ወሊዶም እቶም ቆልዑት እንታይ በፅሑ እንታይ ዓይነት ሪዓያ ይገብሩሎም እቲአን ደቂ ኣንስትዮ ኣብዚኦም ፋሚሊ እዚኣቶም ዳኣተዋ ኸኒ እንታይ ዓይነት መሰል ክህልወን እዩ እተን ኣሕዋት ኣብቲ ገዛ ትደለዋ እቶም ኣሕዋት እቶም ኣኮታት ኣሞታት ኩሉ እዚ ነዚ ርኢኻ ክትኣቱለካ እዚ ማለት ሓሰብ ወነሰብ ዝበሃል እዚ እዩ ብዙሕ ሰብ ግን ሓሰብ ወነሰብ ክበሃል ከሎ እንታይ ገይሩ ወስዶ ብሃፍቲ ብናይ ገንዘብ ኣረኣእያ ገይሩ ይሪኦ ላኪን እቲ ሓቂ ሓሰብ ወነሰብ ዝበሃል እዚታት ክትጥምት ከለኻ እዩ ይብል እዚ ፋሚሊ እዚ ኣብቲ ሶሳይቲ እንታይ ዓይነት ቦታ ኣለዎ እዚኦም ኣዝማድ ኣቃርብ ዝበሃሉ ኸኒ እንታይ ዓይነት ሰባት እዮም እንታይ እዮም ከድሰርሑ እንታይ እቲ ሓያናቶም ሲ ክትፈልጥ ይግባእካ ይብል إن العرق يسقى بماء من هذه الجزر يبل مالتي شرف ناي أبوتات وناي أب حقوتات يبل يحجزك عن عخا أبتي سلامة زواجك يعني مرعاوي لك تحسب كلها وتي أبت مرعاخا يحجزك يخيل زيتات مسفلتك بزح بنفيت كترخبالو تخيل يبل مالتي يقول النبي صلى الله عليه وسلم تخيروا لنطفكم فإن النساء يلدن أشباه إخوانهن وأخواتهن يبل مالتي رسول عليه الصلاة والسلام يعني أبزق زيزي قال نستيتي يعني يبهالكم يبهال مالتي ختولد انتو خويناسي نحواتان دك تبعتي أحواتان دك نستيو أحواتان سميلار نعاتهم يا تولد يبهال مالتي سلازي أبزق زيزي غربت اللي تنقاقي يدل مالتي ومثل كال إدمان تايبل تلتن الولد لخالو يعني 3/4 تودي تولدي أبز كزازسي نكو يمثل دبل مثل كالو مالتي يبل الشيخ do not get attracted يبل بتي أزار بقى بتي معرض تشفني زرباناتا ويكابتي external look يعني بناي دقي بناي وصائي ملكعنا تابو attracted أي تخون يبل إزي قد صبو يبل يعني خمس عينة نقر كتريد صبو يبل لكن at the same time دماني شرف ناي بوتاتن ناي أبحقوتاتن ناي تي فاميليتي كتريد دماني دبلت أي بالغار الرسول صلى الله عليه وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة يبل الرسول عليه الصلاة والسلام سباتو كاني كم لك كم معادن يوم تفلالي تاشم إيدالهم قاليو خم ذهب خون كله خم ورق خون كله قالي دما كم سيلفر يخون مالتي كم برور يخون مالتي سلازي كلنا دك سبات حدا أيكونان يعني كلنا حدا يخونا تفتيرنا أفتاترانا حدا يخون يخليو لكن اتناتنا امنتن اتناتنا فاليون اتناتنا تعاملنا أبحيا دلنا اختلاف دلو خون خليو يبل سلازي أبزغ زيزي نزي نقرات زي كونسدر جيركا أتصبي كاريخا خطعت ولكا شامنيت دماني صريت قوالن استيتي تمرعوا حسيب كارل خادماني صريت كلو علو يبل طبعا كلنا صريت نفتو صريت تصل سفيلن ود تبعتاي يكون قوالن استيتي صوري كتكوني دلكا بحلف اسلامي كل جزي صوري كخوني دلو ابزي جزيزي
እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ተምፅኣ ዘለኻ ምግብኻ ገዛኻ ደቅኻ ብልዕኻ ዝስተይ ናትካ ክዳንካ ኩሉ ነገር ናብኣ ስለ ዝኾነ ነዚ ነገር እዚ እሳ ስለ ዝኾነት ትገብሮ ፅሬት ክህሉ ኣለዎ ማለት እዩ። ሕጂ ብል ሰብ እዚ ሓደ ግዜ ኣብ ሓደ ክሊኒክ ይኸይድ ዕያዳ ይኸይድ ነይረ ይብል። ስለዚ ኩሉማ ይኸይድ ኩሉማ ቆልዑት ኣብቲ ዕያዳቲ ክፃወቱ ይርኢ ነይረ። ሕጂ እዚኦም ቆልዑት እዚኣቶም ኩሉ ግዜ ክጥምቶም ከለኹ ደይ ፅሩያት ቆልዑት ነይሮም ረስሓት ቆልዑት ነይሮም ይብል። ሕጂ እቲ ዶክተር ሓደ ግዜ እዚኣቶም እኳ ደቀይ እዮም ይብለኒ ማለት እዩ። ሽዑ ይገርመና ኣነ ይብል እዚ ከመይ መሰለ ዶክተር ዓብ ዶክተር ሲ ዝኩሉ ሰብ ናብኡ ኸይዱ ሓገዝ ካብኡ ዝረክብ ሲ እዚኦም ቆልዑት እዚኣቶም ረስሓት ቆልዑት ኣዲኦም ስጋዕ ክንደይ ረሳሕ እያ ማለት እዩ ኢለሲ በይኑ ወበይን ነፍሲ ይሓስብ ይብል ማለት እዩ። ስለዚ ኩሉ ግዜ ፅሬት ክህሉ ኣለዎ። ንርእሳ ፀርያ ደቅካ ተፅርየልካ ገዛካ ተፅርየልካ ወኩሉ ነገር ኣብቲ ሓያናትካ ፅሩይ ክኸውን እዩ ዝግብኦ። ስለዚ ነዚ ኳሊቲ እዚ ፖሰስ ትገብር ጓል ኣንስተይቲ ክትከውን ኣለዋ። ወኸመይ ጌርካ ትፈልጥ እዚ ኳሊቲ እዚ ከም ዘለዋ? እሱ ከዓኒ ብቐሊሉ ኢሉ ካብ ኣከዳድናኣ ካብቲ ክዳውንታ ኣብቲ ገዛ ምስከትካ እንዳቦኣ ምስከትካ እንታይ ዓይነት ፅሬት ኣሎ ብቐሊሉ ክትፈልጥ ትኽእል ኢኻ ይብል። ኣሕዋታ ተጠመትካዮም ከመይ ዓይነት ፅሬት ኣለዎም ካብኡ ክትብል ትኽእል ኢኻ። ዘማን ይብል ማለት እዩ ቅድም ይብል ኣዴታት ንደቀን ክሓፅያ ኢለን ምዝኸዳ ኣብቲ ገዛ ዓይነን ታሕቲ ታሕቲ ይርኢ በየናላ ደሮና በየናላ ጉሓፍ በየናላ ርስሓት ኢለን ታሕቲ ታሕቲ ይሪኣ ነይረን ይብል። ስለዚ ኢቨን ሓታ ይብል ኣብቲ ክሓፅያ ኢለን ምስ መፃ ዝኾነ ይኹን ነገር ዓሲር ይኹን ቡን ይኹን ሻሂ ይኹን ምስ ዝቕረበለን ነቲ ኩባያታት ኣጥቢቐን ይሪኦኦ እንታይ ዓይነት ርስሓት ኣለዎ ከመይ ከመይ ዝመስል ኩባያ ተቐሪቡለን ኣሎ። በዚ ነገር እዚ እቲ ናይቲ ገዛ ኩነታት ናይታ ጓል ኣንስተይቲ ፅሬት ብኡ ፈልጦ ይኽእላ ነይረን ይብል ማለት እዩ። ታሽዐይቲ ድማኒ እሳ ከዓኒ ካብ ቀረባ ፋሚሊ ካብቲ ፋሚሊቲ ቀረባ ዝምድና ዘለካ ክትከውን የብላን ይብል። እሱ ከዓ ፎር ሪዝን ኩሉ ግዜ ንፈልጦ ንሕና ማለት እዩ ጠፍኣና ኣይኮነን። እቲ ሪዝን እቲ ድማኒ ብዙሕ ግዜ ኣሎ ሕማማት ኣብቲ ውሽጢ ፋሚሊ እቲኦም ውልቀ ሰባት ተሸኪሞሞ ዝኸዱ ሕማማት ደይረኣይ ኣሎ ይብል ማለት እዩ። ካብዚኦም ሕጂ ንቀረባ ፋሚሊካ ምስ እትምርዖ እቲ ሕማም ኣብቲኦም ጀነሬሽን ቆልዑ ዝውለዱ ደቅኻ ናብኦም ክረኣይ ይጅምር። ስለዚ እዚ ሴፍቲ ነቶም ቆልዑት ብምባል ካብቲ ፋሚሊቲ ርሕቕ ኢልካ ዓላጡል ክሎዝ ታሽሙ ክኸውን የብሉን። መውስቦሲ እቲ መውስቦስ ክሎዝ ምስ ሓደ ፋሚሊ ዝተጣበቐ ክኸውን የብሉን። እንታይ ደኣ ርሕቕ ክትብል ኣለካ ኣላሻን እዚ ሕማም እዚ ተሸኪሞሞ ዝኸዱ ዘለዉ ኣብ ደቅኻ ንኸይመፅእ ኣብ ልዕሊኡ ድማኒ ኩሉ ግዜ ምስ እንርኢ ፋሚሊ ኣብ ፋሚሊ መውስቦ ክህሉ እንከሎ እቶም ሰብኣይን ሰበይትን ክበኣሱ እንከለዉ ንዖም ጥራይ ኣይኮነን ኣፌክት ትገብር እንታይ ደኣ ኢንታየር ፋሚሊ ብክልተ ወገን ኣፌክት ትገብር ኩሎም ክበኣሱ ስለ ዝኽእሉ። ስለዚ ኣብዚ ኸዓኒ ቁርብትለይ ታሽሙ ክህልወካ ኣለዎ ኮንሲደሬሽን ክህልወካ ኣለዎ ይብል ማለት እዩ። ያዕኒ ከምዚ ክንብል ከለና مش ضروري يعني مش ضروري ከምዚ ዓይነት ኩሉ ግዜ ከምዚ ዓይነት እዚ ሪዛልት ክህሉ ممكن كمان እዚ ንብሎ ዘለና ኣይ ርከብ ንኸውን ግን it's always good to consider it يعني ክትጥንቀቕ ኣለካ ነዚታት ፈሊጥካ ክትኣትዎ ከም ዘለካ
عسريت دماني زيقاني very very important ዝኾነት نقطة نسخاني فقري يبل مالتيو أبز جزيزي سبعي زي نزاقالن سيت زي أخمرعاو كولوسي is it necessary يعني نتي حيانات كاسي قربت اللي كقولوا له يخيل ديو تفقير كام ستاتو أبز حدار زي يعني أنا فتوكاي أنا فتوكي إلكا تزاريبكا كم زعينة زي ركب جيركا تأتخايو دو يحيش تي حدار يبل مالتيو ملسناتو دما زي الشيخ كهب كله نو يبل فقري دبهال دحراي دمت بقدميقو فقري دبهال يلن وكله خماني أيقبقوني يبل مالتيو مالتي شرط يكونن يعني تفاقيركا relationship كيركا قدمت مرعى relationship كيركا تصنيحكا نتي حدار كتأتوسي شرط يكونن يبل مالتي سوقاني حدا جزي أب university ناي كايرو statistics جيروم مالتيو أبز جزيزي بزحات تمرعو سبات أمتيهم أب كلتا مغيلومهم قاليهم بفقري تمرعو سبات قاليهم دماني بزي فقري حدار تقبرو أمتيهم نزيهم كلهم تاشم جيروم مالتيو استفتاء جيروم مالتيو أبز جزيزي انتايبل زيهم قاليهم يبل قاليهم نحد عمت قاليهم نخلتي قاليهم سست قاليهم كان 4-5 عمت كمان دقبرو قدم مرعى مالتي تفعلتو أفقري إنا دلنا دبولو سبت أقريبهم مالتي كابزيهم 88% كم زعينة زي إلى أجرهم دتمرعو كلهم تي حياناتهم بتلاق توديو يعني 10% تراي كابزيهم بحدارهم كتصيلهم مالتيو أماتيهم بزي فقري تمرعو تراديشنال مرعى مالتيو متيهم تمرعو كاباتهم 7% successful life نيروهم يبل مالتي كلهم زياتهم 70% حياناتهم صبو قصيلو only 3 كميتي أب انتاشمو بناي تلاق نجر حياناتهم بناي تلاق نجر توديو مالتيو يبل زين تاي مالتيو اتفقري بدحري مرعى يو دمت بقدميو فقري ولا انت متى تي قبو فقري ايكونن يبل مالتيو عبزك زيزي ناي حادي وسبعي example يهب حادي حونا يبل أب حقوقو نيرو يبل أب حقوقو 7 عمت قبري عبي 7 نيرو سبيتو around سوسان حدا سوسان كلتن مسكونت زي عباي زي عمويتا بدحريقو زي أب حقوي زي بتعمي حما سمعي تسمعو يتضايق جميرو كل ما يذكره كل ما يبكي كم زعينة زي فقر نيرو مس عبايو مالتيو سلازي زي عينة زي فقري دمت بدحري مستمر عخايو حجب على زياتهم بفقر تمرعو سبعة يكون تايداني اتفقري بدحري مرعى متسيقو فكل ما يلو فاميلي ممبر زيارة قبرلو يمتسو كل ما السبعي زي يبكي كل ما ينبع نيرو يبل كل ما زيارة قبرلو متسو ببخيات انتاي بالدمان يريلو لقد ذهبت تلك الحنون التي كانت ترعاني وترعاكم إلو يزارب نيرو وتيا حنون دنبرت سبيتي وقال نستيتي خيدا نعخاتكم كان خنكم نعيت كان خن نبرت كيدا إلوسي قمزيلو يبكي نيرو إلوس يعلني يبل
ስለዚህ እዚ እዩ እቲ ሓቀኛ ፍቕሪ ድበሃል ፅሩይ ፍቕሪ ፋሚሊ ድኹስኩስ ብከምኡ እንዳገበሩ ድማኒ ዓብይ ፋሚሊ ድምስርት ፍቕሪ እዚ እዩ it's not the one that ኣብ ካሴት ትሰምዖ ወይ ከዓኒ ኣብ ናይት ክለባት ኣቲኻ ትሰምዖ ክድረፍ ብኡ ተደሪፉ ክስዕሳዕ ትሪኦ ፍቕሪ ኣይኮነን ፍቕሪ ማለት እዚ እዩ ይብል ቃል الله تعالى ኣብ ኣያ ኣብ ቁርኣን ድማኒ ረበና ስብሓነሁ ወተዓላ እንታይ ይብል ማለት እዩ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة أجيب زايا زي عند الآخر تخيلنا مجمريا كنت تتزوج مجمريا عن مجمريا تمرعاو مالتيو زايا زي آخر في الصلاة تخيلنا مستمر عخا شعور تشعر بالسكينة بالسكن معها مزاقوالا نستيت زي مستمر عخا شعور براحة اطمئنية يسمعك مالتيو تحرى ربنا سبحانه وتعالى انتايلو وجعل بينكم مودة ورحمة إلو مالتي يعني اتي فقري بدحري اتي زواج كم دمت يعني مستمر عخا ربنا سبحانه وتعالى أب لبخان مودة فقري زبهال نجر مودة بهال كله كفقري دل على نجري يبل مالتي سكحج نرأي انتا يتفللي أب مونغو مودة وفقري دلو وحب دبهالسي انتا أمنغو انتا يتفللي أن اسكنري ربنا سبحانه وتعالى انتايلو وجعل بينكم مودة ورحمة انتاي بلن لم يقل حبا ورحمة حجب زيت فللي انتاي الحب عاطفة يعني قبل بخادمة عاطفة رأي يبل المودة سلوك عملي يبل مالتي اتي مودة بهالجن براكتيكالي نزاقو على نستيت زيا براكتيكالي عمليا كتريان كلها اتي فقري دلكا بعمل وسيخكا إتكان أجرخان وسيخو أب جبرخو انكولو ترايو حب كبحال كله جن أنا عاطفة نجار أنا يلب نجاريو ولا حنتي براكتيكال نجار أي تريني خاخب حب تراي بزربان بتعشمون تراي تكبرو بلفظ تراي تكبرو نجاريو أما مودة خبحال كله جن بلفظ تراي ديكوني انتاي داني اجرخان إتكان أغميتكا سلوك جيركا أكشن جيركا براكتيكالي تريو نجاريو إزيو اتي فللي ربنا سبحانه وتعالى دماني انتاي إلو مالتيو وجعل بينكم مودة وجعلنا بينكم مودة ورحمة قبل كله وجعل بينكم مودة ورحمة قبل كله تا مودة ورحمة سقعكن دين تاشو مخامدلون تا حب ورحمة كن أي بلن سلازسي زيو اتي فللي ناثو مبزحتو جزية طبعا نسمعينا تفتوى بهال زربا نسمع لكن يبلز الشيخ زي انت دعا فقر لك تخوينو تفتوى تخوينكا تحريو متيكا دخان يخون نجر مستيك نشتلي نجر مسرخبكا نحريتكا وسيلكا تهرما خوينكا انتا يتفقري انتا عبيد على يتفقري بالكمون نفس الكلام توالا نستيتي أنا فتوكا سبعين دابلت كل عمليسا نعو against نايت زربا متيا تشوكونكا أبتي علتاوي نبراخا تتصبلكا ودحراي كمتي قبو تحدار تكير كتكبر نجازاخا نعخا كخون دقبو نعو عكس مست تقبر أبيد عايدولو اتفقري أما مودة ورحمة قبل كله ربنا سبحانه وتعالى جن تي تقبرو صراحات بأفتر عيدكوني بلبخا أو تبل سبحان الله إزيا ولا نستيت إزيا أخواني نعاي ندق أي نجازاي كإلات نتخيد دلا حما مستر إخاب عمالتيو كإلات نتخيد دلا سي نمتايا نحما قبرالكا
ድሕር ትብል ማለት እዩ ካብቲ ፍቕሪ ንላዕሊ ኩሉ ነገር በቲ ረቢ ዝበሎ መንገዲ ኸትካ ትሪኣ ንዓኣ ደኣዚ ነገርሲ ወይ ንደቃ ደኣዚ ወይ ንገዛኣ ደኣዚ ወይ ንገዛኻ ደኣዚ ነገርሲ ካብኡ ትኽልከላ ኣለኻ ማለት እዩ ፈፂምካ ኣብዚ ነገር እዚ ኣይትውዕልን ኢኻ መወዳእ ስለ ዘሎ ኣማ ፍቕሪ ንበይኑ ግን ናይ ዘረባ ስለ ድኾነ ናይ ዓጢፊ ናይ ልቢ ነገር ስለ ድኾነ ወላ ሓንቲ ከምሳት ኣክሽን ስለ ደይትወስደሉ መፂእካ ነዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ክትጎድኣ ወይ ንደቃ ክትሓሲ ሲ ቀሊል እዩ ስለዚ ይብል ኣቦታትና ይብል ን20 ን30 ን40 ን50 ዓመት ይነብሩ ነይሮም ኣብ ሓዳሮም ብፅቡቕ ምክንያቱ መወዳእ ስለ ዘለዎም መወዳእ ወራሕማ ስለ ዘለዎም እቲ ራሕማ ድማኒ መሰለን ከምዚ ሕጂ ክብሎ ዝፀናሕኩ እንድሕር ክትሃስያልካ ደይ ሓሰብካ ራሕማ ስብሓንላ እዚያ ሰብ እዚኣ ከምዚ ኢላ ንዓይ ተብለኒ ደላሲ ኣብ ልዕሊኣ ራሕማ ክህልወኒ ኣሎ ኢልካ እቲ ራሕማ ኣብ ግብሪ ተውዕሎ ማለት እዩ ዘ ሴም ቲንግ ከዓ ንሳ እንድሕር መወዳእ ኣሎ ተኾይኑ ራሕማ ክልቲአን እዚአን ብሓደ ስለ ዝኸዳ ክልቲአን ኣብ ግብሪ ኣውዒልኩም ፅቡቕ ናብራ ክትነብሩ ትኽእሉ ኣማ እዚ ፍቕሪ ብቅድሚ መርዓ ኣሎ ይፈትወአ ድበሃል ነገር ብዙሕ ፋይዳ የብሉን ይብል ማለት እዩ ዝሸኽ እዚ ስለዚ እዚአን ነረን ማለት እዩ እዘን 10 ፖይንትታት ሓደ ወዲ ተባዕታይ ክምርዓዊኑ ክሓስብ ከሎ ነዚኣተን ኦብዘርቭ ገይሩ ነዚአን ኮንሲደር ገይሩ ክኸይድ ከም ዘለዎ ሕጂ መዳም ኣብዚኣ ወዲእና ኣለና እንታይ ይብል ማለት እዩ እቲ ፍቕሪ ረበና ስብሓነ ወተዓላ ኣብ ልብኻን ኣብ ልባን خنتبالكم ربنا سبحانه وتعالى اتي فرحناتو مزهلوكم كم زعينت نبرا خهبكم سلازي كابز دلعلم مونتاي دبهال نقر يلن الحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير سقعتات متزلا صومن الرخب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نعم عبد الرحمن حسن